السلام عليكم خواتاتي، كي راكم دايرين؟ غاية لاباس الحمد لله. اليوم خواتاتي جبت لكم روتين ان شاء الله تاع تكمله تاع الطهارة تاع ولدي اكرم. كيما راكم تشوفوا هنايا خواتاتي راني retard بزاف، غادي نشوفوا الدقيقة التالية. اليوم عندها الحنة ان شاء الله في الليل، غادي ندير لها حفلة صغيرة هو والدراري والبنات الجوارين هنايا صغار. راكم تشوفوا انا اليوم راني ما قعدتش كاع، راني من الصباح الوقت ما عنديش، كملت ال commande تاع كاطو تاع العروسة داته. دوك راني مع تشارك، كملت البارح العرايش درت لهم ال glaçage، درتهم في دوك نوريكم la couleur اللي خدمتها له، ما عاد كاع كيجاوني مع الوقت وكاع ما كاش. وهنا العرايش راني كملت تشارك، سمحوا لي راني كملتها، راني بقى لي غير plat تالي راه في ال four يطيب، راني باغي نسكر، راني موجده السكر وما زهر ان شاء الله دروك. وقارعوني من بعد ان شاء الله نكملوا الفيديو، وغادي يعني مفاجات نوريكم ان شاء الله كي نديروا لها الحنة ونديروا الحفلة ان شاء الله. هي الشيرات فرجه ممتعة، وتابعوا معايا الفيديو التالي. العرايش هما شوفوا خواتاتي la couleur درتها هادي bleu ciel من تاع طهارة تاع الشير، درتهم له simple. هما لهنايا راني كملتهم، الاخرين راه من تاع راهي بنتي وجارتي راهم ينقوا فيهم ويدوهم في les caissettes. انا هنايا راني ندير في هادو حبات في les caissettes، وهذه هي دوك نكملوهم كاع. ودوك انا نسترخي الشارك تاعي كاع نديرها في les caissettes ونكملوا الفيديو خواتاتي. هنا خواتاتي صايرة راني وجدت الحفلة غير على حساب الطاقة، الوقت ما عنديش، كنت باينة نصنع له la tarte، الله غالب الوقت ما كاش، مزير بزاف. هذا وين كملت غير التسكار تاع الشارك، هذا وين كملته والله الوقت ما كاش. هنا شريت لهم ودرت لهم غير شوية حلوة للفال. هنا كانت عندي tarte جبتها لي وحده الحبيبة راني حطيتها لهم غير هكا شوية شوية، وراهم يصوروا فيه هنايا جارتي. وهنا بنات الجواري هكا هما هنايا عندنا شوفوا راهم يغنوا له. تعرفوا هنا الشيرات راه غير كي تقولي راه حاس مسكين مسح، حنا نلبسوا له في القش تاع الطهارة، طلبوا له ربي ان شاء الله ربي غيجيه ان شاء الله طهارة خفيفة يا ربي. والله قلبي راه مزير، راني غير نلبس له تجيني ديك الدمعة، راني قلبي راه مزير، شفني بزاف والله. هنا شيرات دوك نكملوا الحفلة مع الدراري، دوك نقسموا la tarte نقسم لهم ويغنوا معاه شوية. ايوا ان شاء الله في من بعد ان شاء الله نديروا الحنة ثاني، نزيد نصور لكم. قارعوا لي الشيرات دوك نكملوا ان شاء الله الفيديو. هيا غنوا الشيرات، هيا غنوا الاكرم. اللي درتها ولا الشيرات ها ولا هنايا غاطو ان شاء الله يعجبكم هذا التشارك. ودرت هاد العرايش bleu من باراداش، هاد les cigares وهادو الاخر، هادو ان شاء الله غادي نديرهم ثاني موجدتهم للحفله ثاني، نزيد نصور لكم فيديو ان شاء الله. ايا صحة الشيرات، من بعد نزيد نكمل لكم فيديو تاع الحنة من بعد ان شاء الله. عقبيه جات الطول خدمتها. خدموا كاع في اقرب ولدكم هذا ولدي انايا، على بالي بلي تبغوه كاع يبغوه. واه والله كيما ولدي خير ولدي. واه شفتهم كاع يبغوه مسكين، كاع يبغوه. ماما هيا قلتها جاب ربي لا طاح برشاد راه ولدكم. فرحوا له غدوه ان شاء الله ثاني، خلينا ربي يهنينا. امين ربي يهنينا ان شاء الله يا ربي، ربي يهنينا يا ماما يا ماما. اي صاير. وديروا الحنة. حنا صاي الشيرات، رانا درنا الاكرم الحنة بالسيف باش خلى جارتي هذه يدير لها في الحنة، راه غير يبكي مسكين راه حاس، ويبقى لي خلو حتى يرقد باش ندير لها ايه. هنا شيرات لا عجبكم la vidéo ما تنساونيش ب j'aime واشتراك في القناة وتفعيل الجرس. وهنايا ما بقى لي نقول لكم تهلاو في رواحكم شيرات، بقاو الفيديو الجاي ان شاء الله نزيد نصور لكم تاع الطهارة. وهادو ولاد جوالين دروك غادي يغنوا لكم اغنية تاع.